الحلاوة خليها عليا. لازم تخلي الكوزينة نقية. La tarte تحرقت بصح الكوزينة راهي مليحة. يعطيك الصحة وفا. Triplo تاع وفا، double اقتصاد وال triple نظافة.